الاكسجين اللي غتبيض لك الجسم ديالك اختي بياض خطير. اللي زراقات اختي بالشموشات، اللي مشات للبحر وشد فيها la trace ديال البحر اختي، غتمشي تاخدي ديال الاكسجين عند مول الماكياج 5 دراهم اختي، لا غلا على خلي معاك حركة explore، تبعيني نعطيك المكونات بالضبط اللي غتخلطي مع هذا الاكسجين نمره 6. ديري زليفه غتحطي فيها النص ديال العلبة ديال الاكسجين نمره 6. انا استعملت النص الاول داك النهار ودابا غنستعمل النص الثاني، راه ما غتخسر ما والو، غير احتفظي به. العصير هذا عصير الماء ديال البطاطا، كنشد بطاطا كنقيها وكنعصر منها المويه ديالها، ديري معلقه كبيرة ديال الحليب بودره ونشا وغتخلطي لي المزيج وغيبدا يتفاعل. غتخلطي ليا مزيان، هو بدا يتفاعل، تخلطي اختي مزيان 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 اختي. من بعد ما كيتفاعل الماسك كيولي داير بحال هكا. غطلي ليا اختي ايديك، رجليك، ركابيك، اي بلاصة عندك فيها الكحوليه والزروقيه غطليها ليا اختي ضروري. ملي تخرجي للشمس ضروري ما ديري ليا هاد l'écran هادي اللي رخيصة رخيصة في pharmacien اختي، غتاخدي ليا عند مول الماكياج غا ب5 دراهم اختي، غيبيض لك عنقك، ايديك، رجليك، ركابيك، اي بلاصة عندك فيها الكحوليه اختي غادي تبيض. الا كان العنق ديالك اختي كحل بسبب السنيسلات، كانوا يدك اختي كحلين وسمرين بسبب الشموشات اختي حيت ما كديريش ليهم l'écran ولا حيت مشيتي اختي للبحورات، احسن وصفه اختي ديال الاكسجين اللي غتبيض لك الجسم ديالك، وصفه خطيرة اختي. ما يمكنش اختي اللي ما جربتش هاد الوصفة وما وقفش عليا اختي وقالت لي سيري الله يرحم لك الوالدين عليها. هذه اختي بحالها بحال الوصفة ديال اوكسي، بحال بحال اختي. اوكسي غلا وتزاد في الثمن، طلعي لي اختي غير الاكسجين الله يعطيك الستر، راه رخيص اختي 5 دراهم، لا غلا على مسكين. ولكن تبعيني يعطيك مكونات اللي غديري معاها اختي. انا بغيتك تخلي لي حركة explore، كاين واحد السهم هنايا لتحت، ضغطي عليه، سيري اخر بلاصة تلقاي ثلاثة نقط زرقين، كليكي عليهم وكليكي في الشاشة باش تعم الفائده، راه باركين علينا بال signal اختي. غتاخدي لي الاكسجين نمره 6 ومعلقة ديال الحليب بودره ونشا والماء ديال البطاطا. ضروري ديري لي هذه قبل ما تخرجي، واقي الشمس اختي خدي لي عند مول الماكياج غير ب5 دراهم اختي، غيبيض لك العنق ديالك، ايديك اختي، رجليك، ركابك، اي بلاصة عندك في الجسم ديالك كحلة اختي. كنتي عروسه اختي ومقبله على الزواج وبغيتي تبيضي اي بلاصة اختي عندك كحلة ما عدا المناطق الحساسة اختي، المناطق الحساسة ما ديريش ليهم اختي هاد الوصفه. اخطر وصفه اختي بالاكسجين اللي داير 5 دراهم، خديه لي عند مول الماكياج غتلقيه عنده. خدي النمرة 6، ما تاخديش نمره 9، نمره 6 البنات. غتخلطي لي اختي زلافه على قدها كتفاعل وغطلي الجسم ديالك كامل وتخليها 10 ديال الدقائق وتشوفي البياض ما شاء الله كي غيولي الجسم ديالك. بغيتك تخلي لي حركة ال explore حيت فيديوهاتي ما بقاوش كيطلعوا الحبان ديالي. غتاخدي لي اختي الاكسجين نمره 6، غتكبي لي النص ديال القرعة ديالو، غتزيدي عليها معلقه ديال الحليب بودره ونشا اختي والماء ديال البطاطا. هادو هما المكونات اللي غتخلطيهم لي في شي زلافه وغيتفاعلوا بحال هكا. ضروري ما تاخدي لي هاد البوماده ديال الكلف ديال ديرموكير، غديريها ليا بالنهار وغتخرجي بها للشمس وما غيطرى لك والو حيت كتبيض اختي كتبيض.